الشليضه ديال اليوم غزاله لذيذة بزاف ديال السلاوي بالفلفله الحمراء، كتجي غزاله. بقاو معايا تشوفوا الطريقة والمقادير. شوية ديال زيت البلدية، واحد نص بصيله مشنفه بحال اللي كتشوفوا، شوية ديال الثومه غبرة. نقلي هادشي مزيان ونرجع معكم. قلاو زدت لهم شوية الابزار، شوية الملحة، شوية السكينجبير، شوية الخرقوم، شوية ديال الكمون، شوية ديال المعدنوس. غادي نزيد دابا قياس ديال الماء وغادي نخلي هادشي يتغمر شي شوية، ومن بعد عليه السلاوي اللي قطعت بحال هكا رقيق كيف كتشوفوا. بنات لي البصله بحال اللي كنقول لكم بحال هذا الشكل هذا، خصها تشرب مزيان ديك القامة. كنزيد زليفه ديال السلاوي ونزيد القياس ديال الماء ونسد عليها الكوكوط واحد 5 ديال الدقائق او 10 دقائق. وجدت انا فليفلات بحال اللي كتشوفوا شويتهم في air fryer اللي قطعت على هذا الشكل. المريقه ديالي حليت عليها، غادي نزيد عليها دوك الفليفلات وغادي نخليها تزيد تغمر مزيان مزيان تتوكح، ونقدمها لكم بالصحة والراحة. الشليضه ديالي ديال السلاوي بالفلفله كيفاش كتجي هائلة وزوينه بزاف. كنتمنى تعجبكم، كنتمنى des likes و des partages.